الاخوان، السلام عليكم. كما غتشوفوا اليوم معنا ان شاء الله فيديو جديد على شهر 6 22، يوم الخميس، بالرحبه ديال الدخلة اللي تحت ال terrain. واليوم الاخوان عامرة شوية على البارح، وخليكم معنا ان شاء الله تشوفوا الاثمنه ديال هذا الخير ان شاء الله. ما شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان، كيقول هذا القصير هذا 90,000، وهذاك السردي هذا 100,000 ريال. بغينا 56 غا هزو يستاهلوا ربي الا زوينك. الاخوان، الى عقلتوا على الدري اللي كيكون معايا في السوق ديال الثلاث، ها هو الخير ديالو وباقي عنده الخير ان شاء الله في الزريبه، ونسولوه على الثمن ان شاء الله. هو راه كيتواجد بالرحبه اللي حدا ال terrain ديال اكادير. تبارك الله على السي مصطفى، تحياتي ليك. واه شي تحية للمشاهدين، راه كيسولوا عليك مرة مرة. تحياتي. دابا هاد المشاهدين غنوصل لهم انا واحد الرسالة. اييه. ياك؟ اييه. دابا الراجل عنده 30000، ياك؟ هو عنده 30000 وبغى حولي ديال 74000، راه ما نقدرش نتقاد. واش هو كيلبس 22 في رجله؟ هو يقدر يجي السوق يشري 40، يلبس الصباط ديال 40؟ لا. وعنده 30000، بغا نمشي نجيب انا جدي ولا نجيب خروف ديال 30000، ما نمشيش انا نسير انا نتخير الخروف المليح. لا، هذا ب 64000 ويجي يعطيني فيها انا 30000. كاينه. ها؟ كاين. راه هذا هو المشكل دابا اللي عندهم هما. عنده 30000 ولكن هو راه باغي يحول ديال 64 و 74. وبالنسبة للناس اللي باغا تجي تشري عندك direct؟ الناس اللي باغا تجي تشري عندي direct يجوا، مرحبا بهم، ويجوا عندي هنا. وباقا البهايم، اللي بغاو البرقيه كاينه، بغاو السردية كاينه. والماعز حتى هو، ياك؟ المعزي كاين، والمعزي المليح. تبارك الله. والبهايم كتاكل الشعيرة، ها النقل ديال البهايم والضامن فيها. اش دايرة الرويزه، غالية ولا؟ عاود الرويزه غالية، الرويزه دايرة 110، الرويزه دايرة 110. هو قاتل مسكين العلفه، ربي لهم. تعال تعال، حتى قاتل العلفه، والله ما كياكلوا الخبزتين، والبهايم ما كتاكل السحر الرويزه. والله ما قال، والله ما كذب. تمام. ما شاء الله. هذا 56. اخوان، غنشوفوا الاخ حفيظ، نجيو عند حتى هو نشوفوا. السلام عليكم السي حفيظ. مرحبا الله. وكي داير؟ بخير؟ داير اخويا، هاني. كلشي مزيان؟ بخير. الحمد لله. كل عام وحنا معكم، ياك؟ اييه اخويا. قول الناس الاثمنه ديال هذا الخير هذا. اخويا، كاينه هنايا 18. يعني كاينه 17. ديال الدرويش؟ ديال الدرويش. لا الدرويش لا بغى يعيد، راه كاين ديال الدرويش هنا. والناس اللي باغا الكبيرة راه كاينه 58، راه فينا هو داك الكحل، دوك الكبار الاخرين اللي عند هذاك. ايه، ما شاء الله. شتيهم تبارك الله، هذوك كيقول مولانا 58. حنا ديال الدراوش، بنادم الله يحسن العوان اللي يمشي على قد الجهد ديالو. كاينه 18000 و 1000 درهم. اه. ما شاء الله الاخوان. كاينه حتى 17، حتى شي واحد اللي ما عندوش نحيدوا ليه داك 1000 ريال. الحمد لله، شكرا بزاف. الاخوان، كما كتشوفوا زوينين. يعني الاخوان، اللي عنده باغي يقد يشري على حسب جيبو، ماشي انت كما قال الاخ 30000 كتقلب على الخروف ب 70000. ها الجديان تبارك الله ب 18000، 20000، راه ما شاء يدي الله. كاع جوج هو. ما شاء الله. يدي كاع جوج. والسمونيه ديال فين هادو الاخ حفيظ؟ اخويا، جايين من الشماعيه هذا. ما شاء الله، كما كتشوفوا. تعال تعال تعال، نوصل للمشاهدين واحد الرسالة. ايه مرحبا، انا معاك ود الاخ مصطفى. سير الاخ مصطفى. احنا كنكرفسوا على احنا كنكرفسوا والدينا، كنكرفسوا خواتاتنا، كنكرفسوا عيالاتنا. هما جالسين، ياك؟ دابا كل دار كيشري، هو كيشري كاع التليفون اخر، هو مقابل التليفونات كيخرجوا اخر موديل، كيخرج كيشري، ملي كيبغي يشري العيد لولادو وياكلوا هو كيجي العيد غالي. ولكن الحول هذا العام والله تيشري الراجل باش ما حكمت عليه المراة يشري. كانت المراة كتبغى يحاول يكون عندها القرو، راه حنا كنمشيو لا. كاع نخسروا قالت لي فلوسنا. لا ما جبتيش الحولي بحال دارتي داير 69000 ريال ما تدخلش عندي للدار. اول غيعيط في الزنقة مسكين. وانت الاخ ما قالت لك المراة والو؟ انا قالت لي جيب حولي ولا ما انا شتا عندك شوف فيا برا، انا كساب باقي كاع من غادي على خروفه، خليت لها خروفه، قلت لها تبحي خروفه ولا سيري عند باك. زوج كلمات قلت لها، قلت لها خليني نشد فلوسي، قلت لها ندفع لك خروفه ولا سيري عند باك. ديروا راه مالك دير راه يونس، هذا يونس بالله. انا خروف، انا بغيت تاكل خروف تاكل خروف سعد، ماشي بحال انا نحكم عليا. والله قالت. الخروفه مالها لقاوها، الخروفه راه دايرة 50,000. عندي المخروف، السلام عليكم. والخروفه راه دايرة 50,000. شي ما بقاش خدام ليا الحارس. احنا مش ساكنين في المدينه، ساكنين 30 متر، وقلت له راك كنت سخونة عندك تقلب على خوك. انا عبر الخيمة عندك قداش؟ راه فيها 170 متر، هذه لا احسن، هذه عبر البيوت، كل بيت فيه 12 متر. ما شاء الله. خليك كنت في البرطمان بغيتي تدور الكاميرا تقلب على خوك، حاول على راسك. وقالت لي لما تجي الحولي ب 70,000 ما تدخل. وعندك الخير تبارك الله في المعزي ديالك، تبارك الله ما شاء الله. ما كنجيبها المليحه انا، المليحه ما تخلي الا في عيال. وانت نيت مليح وكتعرف تختار المليح. المليحه راه قال لي الوالد الله يرحمه، قال لي شريت المليح، ولا بغيتي تتزوج تزوج المليح. الحمد لله. من 66 حتى 68. ما شاء الله الاخوان. والخروف مليحة. سنين الحليب ياك؟ قبل. سنين الحليب. سنين. ما شاء الله. وهاد الجدي هذا شحال كتقولوا فيه؟ هذا كنقولوا فيه اخويا 39. ما شاء الله. مليح والصفا السلعة ديال الشماعيه. مرحبا بالناس الشماعيه. الناس الشماعيه هما اللي كيعمروا هنا كما كتشوفوا الاخوان، راه حتى انا الاصل ديالي من الشماعيه. الاخوان كما شفتوا هذوك ديال البارح، راه درت لهم فيديو البارح، هما هادو اللي كيطلب فيهم مولاهم 38 36، ها هما راه باقين. وحتى داك اللي كان اللي عنده الخرفان ديال 36 راه باقي تما. الاخوان الناس اللي كتجي من المتتبعين، ها واحد جوج هادو ما شاء الله هما جايين عند الخوادري، والوالد راه باقي حتى الغدا ان شاء الله عاد غيجي. الاخوان كما كتشوفوا راه ما بغيتش نمشي عند دوك، كاين تبارك الله الخرفان، ولكن الخرفان الكبار ما كنبغيش نمشي ندير لهم فيديوهات حيت كيخلعوا واحد شوية 120 130، لهذا كنمشي عند الخرفان الصغار على قد الحال اللي غادي يتقدى بنادم ان شاء الله، اللي على حسب ال pauvre. ونتمنى يكون خير ان شاء الله من هنا لهاد الايام المقبلة ان شاء الله.